جماعة الخير، رانا في تركيا في اسطنبول. اروحوا تشوفوا كاع شكل نهار اليوم. النهار الاول كنا عيانين من ال voyage وكاع، تما ناكلوا حاجة خفيفه. بدينا ب jus d'orange باش مدنا شوية énergie و tranche تاع ananas، ورحنا درنا في غالاطا، صبنا هذا يبيع القسطل، ادينا هكا شوية تاع قسطل مع كان البرد وكاع تحمي النفوس. وسينا هذا الرز تاعهم اللي يجي من فوق فيه الدجاج وينتكل بالكاتشوب، كان بزاف بنين وخفيف، تاكلوا 10 normal. ومين نقولوا اسطنبول ونقولوا الساندويتش تاع الحوت، يجي فيه الخضرة ويجي bien épicé، هذا ضربته فيه بعشقه مجنونه. en face لي صبتهم يبيعوا هذا ال dessert، يجي كيما الشامية تاعنا وهي حاميه، هذه ما عجبتنيش بزاف شغل ما تواويش. وجبنا فيها واحدة قازوز bien glacée، هذه صايرة كيما الموزايا. زدنا كلينا la crème تاعهم ورحنا جبنا حبه fraise غير صغيره. ومين كنا نمشيو كانوا يمدونا هاد التيزانات ندوقوهم، كانوا vraiment بنان. اسطنبول كان طيح فيها النو، تما كانت vraiment شابه. ورحنا درنا دبره في Grand Bazar والسوق المصري، شريت هذه باش نطيق نمشي. ومين كنت في السوق صبت هذا يبيع les fraises بالشيكولاته شابنينو. واليوم vraiment ما كثرناش بزاف، زدت سيت الدرا تاعهم، اي جماعة تاع كي بنين هكا جاي حلو ومعمر الحبة تاعه، ويا دري هذا الزفيزف تاعهم الحبة تاعو قد شريت حبيبات وقد بهم في الطريق. والترك vraiment بلاد شابه، بلاد اثرية، surtout في الليل هكا تحس روحك تريح نفسيا. للعشاء جبنا ساندويتش كفتة، شو اللي ما عجبنيش viande hachée كانت فيه vraiment بنه ماشي شاب. وكملنا بالشاي التركي باش نحرقوا الشؤومات مع حبات تاع ليمون مع قرصة تاع ليم، وهذا ما كلينا اليوم.